2010 وفما العديد من المدن كانت مسكره ومغلقه وما زالت قبل 2010. الازمه بدات قبل، ولكن طبعا بعد الهجمات نتاع 2015 نذكر انا فما حتى شكون قال le tourisme c'est fini. Je me rappelle très bien de cette phrase. Je pense qu'aujourd'hui vous nous démontrez que ce n'est pas fini. مازال عندنا بوتنسيال كبير، وهذا صار بفضل مجهوداتكم، بفضل صمودكم، بفضل لا كاباسيتي دادابتاسيون كو معناها اللي شفناها في السنوات الاخيره من طرف كل العاملين في القطاع. تحيه كبيره واللي مكنت ان نرجعوا السياحه التونسيه في المقدمه. Ça ne veut pas dire que المشاكل انتهى، ولكن on a vu une capacité de résistance, une capacité d'adaptation في السنوات الأخيرة. بفضل كل هذه المجهودات اليوم نجمنا نرجعوا السياحة، وبفضل مجهودات الدولة والحكومة والقوات الأمنية. هذا مهم جدا. faut jamais l'oublier. اللي صار ديما نذكر وقت اللي احنا جينا في أوت 2016 تونس تعرضت في مارس 2016 إلى محاولة إقامة إمارة داعشية. جو لو دي اون فراك باش الناس تتذكر شنو اللي كان صاير في مارس 2016. في نوفمبر 2015 تعرضنا لهجمات في شارع حبيب بورقيبة. في جوان تعرضنا للهجوم في سوسة، وفي مارس تعرضنا للهجوم في باردو. يعني كل 3 أشهر كنا في وتيرة نتاع للأسف هجمات إرهابية خلفت معناها مشاكل كبيرة ياسر، أثرت مش كان على السياحة فقط، أثرت على الاقتصاد. وتعرفوا تونس معناها سي با ان بيي كي دي ريسورس معناها مينيير ولا كبار، ولكن عندنا دي ريسورس هيومان وعندنا مادة شخمة. ونحب حقيقة نذكر بهذا أنه لونجو سيكوريتير وقت اللي جات الحكومة هذه تي إنورم. لقينا أمن مختلف. faut pas l'oublier. On a beaucoup travaillé sur ça. On a beaucoup investi. اليوم أكثر من 15% من ميزانية الدولة تمشي في الدفاع والداخلية. C'est un changement énorme. اللي يعرف ميزانية تونس depuis 20 ou 30 ans 15% كانت تمشي للصحة وكانت تمشي للتربية. qui sont des priorités bien sûr. ولكن اليوم الأمن c'est la priorité numéro 1. كي نشوفوا زادا الوضع الإقليمي اللي نعيشوا فيه. faut pas oublier ça. كي تونس تستقطب 8 و 9 مليون سائح وتستقطب سياح أجانب، وتتذكروا معناها en 2015 تقريبا كل الدول الأوروبية عملت معناها تحجير سفر على تونس. واليوم الحمد لله تقريبا كل الدول رفعت حجز تحجير السفر على تونس. وهذا يأكد معناها أن الوضع الأمني أصبح مستقر. بيان سور معناها il n'y a pas de pays de zéro risque. Le risque existe partout dans le monde. ولكن اليوم تونس ديما نقولها n'est pas moins sûr que aucun des pays européens. والأمن موجود في تونس. ومعناها حقيقة حققنا تقدم كبير. وحاولنا حتى في المستوى السياحي هناك مجهودات كبيرة قامت بها الدولة لدعم القطاع لتأمين الذاتي والتحسيس. وهذا نذكر به نعرفوه، ولكن ما ننساوش خاصة أنه قادمين على موسم سياحي كبير وتحديات أمنية كبيرة، وهناك استعدادات أمنية كبيرة جدا حتى نؤمن الموسم السياحي هذا. أنا باش نحكي كما حكيت مع رئيس الفيدراسيون بطريقة معناها تلقائية. حاب نقول اليوم أنه القطاع جو بونس كو لو سيكتور إيت على كروزي دي شمان. معناها اليوم القطاع سي فري كو حققنا نتائج كمية مهمة. 2016 5,5 millions de touristes. 2019 on table sur 9 millions. تقولوا لنا من بعد est-ce que ces calculs, ces chiffres sont هما les chiffres اللي عندنا pour le moment. On aimerait bien aussi les valider. Donc on passe de 5,5 à 9 millions, tout compris, ce qui est quantitativement bien sûr en masse c'est très important. ونرجعوا المستوى يتجاوز 2010. ولكن كما قلت ما يعنيش انه القطاع تجاوز المشاكل نتاعو. هناك ارتفاع كمي، ولكن القطاع يشكو مشاكل عديده. وجو بونس كو كيما اي قطاع، القطاع مطالب il a besoin de se renouveler, il a besoin d'innovation. يلزم معناها شويه ابتكار، شويه سي كوم سا كي كل القطاعات الاخرى. معناها اليوم القطاع اللي هكا في الوضع هذايا جو بونس يلزم. Bien sûr, moi je ne vais pas rentrer dans les détails. Je pense qu'il y a quand même 3 ou 4 axes importants à retenir, des axes de développement futur باش القطاع هذا معناها يقوم بالدور المطلوب منه ويفجر الطاقة الموجودة فيه، لو بوتنسيال دو كرياسيون دومبلوا، باش نمشيو للجهات الداخلية، باش ندخلوا العملة الصعبة، باش نقويو في الاستثمار وغيرها. بيان سور هذا بروميير اكس هو تنويع المنتوج السياحي. سي ان بوتنسيال قاعدة نحكيو فيه برشا. معناها السياحة الاستشفائية والطبية، السياحة الثقافية، سياحة المؤتمرات،
on sait tous qu'il y a un potentiel énorme. Donc ça, c'est un axe de développement prioritaire. لأنه تونس اليوم ماهيش فقط معناها الصورة اللي نسوقوها فيها ولكن تعرفوا كلكم la richesse patrimoniale. Je retiens un chiffre, on a plus de 30 000 sites في تونس archéologiques. Malheureusement, on exploite moins de 10%. Et ça, c'est un sujet énorme sur lequel on est en train de penser à des partenariats avec le privé باش معناها نستثمروا الطاقات هذه الثقافيه الكبيره ياسر اللي معناها مازالت اليوم ماهيش مستثمره. جوده الخدمات bien sûr c'est un axe aussi très important. تحسين جوده الخدمات. مساله التكوين. Je pense que vraiment il y a un besoin de revoir, de faire des formations co-construites ما بين القطاع والوزارة والحكومة. معناها اليوم on peut plus faire des formations, il faut vraiment adapter le niveau de formation حسب الطلب. Et on est capable de le faire. وعملناه في قطاعات أخرى, في قطاعات pointues كما l'aéronautique وغيرها. On a des formations co-construites avec les professionnels du métier pour adapter le niveau de formation à la demande. Donc c'est très important parce que زاد القطاع فيه خصوصيات كبيرة نتاع يعني ساعات العمل الغير عادية, فيه الموسمية نتاع العمل السياحي. Je pense هنا avec les partenaires sociaux, il faut une réflexion de fond pour développer une stratégie. peut-être مراجعة قانون الشغل والأخذ بعين الاعتبار بالخصوصيات نتاع القطاع السياحي. Je l'ai dit sans qu'on soit concerté. نقطة أخرى مهمة, je donne quelques pistes de réflexion, bien sûr, et je salue l'organisation de cette journée pour aller plus dans le détail. Et on est preneur de toutes les recommandations et de toutes les possibilités, aussi bien sur le court terme que sur le moyen terme. Immédiatement, bien sûr, on est tous preneurs vu l'importance du secteur. محور آخر مهم هو البنية التحتية واللوجستيك والنقل. Bien sûr, ça c'est un secteur clé. مسألة المطارات. Je voudrais aussi dire ici que اليوم, je pense qu'on a résolu le problème de مطار نفيذة. C'est passé un peu sous silence, mais المطار هذا كان يشكو في صعوبات كبيرة نتاع développement. Je pense اليوم المطار هذا pour les 30 prochaines années معناها فما un plan de développement واضح وكبير. Il a souffert المطار هذا من اللي صار كله par beaucoup d'erreurs اللي صاروا, ولكن اليوم je pense que حطينا على السكة plusieurs réunions, sessions صاروا على المطار هذا. Je pense que c'est مكسب لتونس انه عندنا مطار بالحجم هذا, faut pouvoir l'exploiter. Et je pense que اليوم on a dépassé الصعوبات هذه. مسألة النقلة الوطنية bien sûr tunisienne كلكم معناها c'est l'image de la Tunisie. On a souffert beaucoup السنوات الأخيرة, مسألة les retards, مسألة on a pris معناها bien sûr فما لو ستركتورال الهيكلي إعادة إصلاح الشركة كشركة عمومية. الشركات العمومية الكل تشكو في صعوبات, ولكن ثم الموسمي معناها الصيفة هذية on a pris une décision معناها d'adapter l'offre نتاعنا à la capacité. C'est pour sauver l'image du pays. اليوم كي عندنا الطيارات مكسرة نقصوا في الأوفر. Il faut pas avoir honte de le dire. Je préfère نقص في الأوفر, الطيارة تمشي في الوقت خير من اللي عندي une offre كبيرة et des heures de retard qui touchent l'image de la Tunisie. هذيك هي الواجهة نتاع تونس, هو الواحد يخلط في المطار وياخذ تونسية إلى آخره. Je pense que d'ici quelques semaines, on va avoir des premiers résultats sur العملية هذه, sur la ponctualité. بالرغم أنه معناها موسم واعد وموسم كبير, ولكن des fois il faut faire des choix et des arbitrages. مسألة l'open sky في كلمة معناها مسألة l'open sky c'est le problème de l'Union européenne. نقولها بكل صراحة, nous on a tout fait. On a tout fait, tout est prêt. حضرنا الدنيا الكل, كل شيء حاضر. صححنا البري اكورد, الدنيا الكل. في un problème au niveau de l'Union européenne وهما مطالبين اليوم إذا يحبوا يعاونوا تونس باش يصحوا معنا l'open sky parce que nous on est prêt. l'accord est prêt بموافقة الجميع وقدمنا فيه وعملنا خطوات إيجابية, ولكن مشاكل نتاع بريكسيت وتسيتيرا تسيتيرا ماهوش مشاكلنا احنا. فلكن اليوم احنا زاد مطالبين ونطالبوا الاتحاد الاوروبي من هذا المنبر باش معناها يسرع لنا بالاوبن سكاي باسكو تداعياته كبيره على القطاع وعلى السياحه وعلى الاقتصاد في تونس. دونك فو با توجور بونسي كو معناها الاخطار جايه من الحكومه. احنا انا تو في مالوغوزمون معناها اليوم فما مشاكل في الاتحاد الاوروبي منعت من
امضاء هذا. ثم محور اخر مهم جدا بيان سور الصناعات التقليديه. عملنا لو بروغرام ناسيونال دو ديفلوبمون دو الارتيزانا بي ان دي ا 50 مليون دينار. هناك انجاز قرى حرفيه في العديد من الاماكن. عملنا علامه جوده مميزه للصناعات التقليديه التونسيه. جو بونس كو سيت ان سيكتور كلي. معناها اليوم زاد il faut que la reprise du secteur touristique puisse profiter à l'artisanat, ces petits artisans هذوما اللي معناها عاشوا صعوبات كبيره ياسر في السنوات الاخيره à cause de la crise. وفما محور اخر لازم نخدموا عليه اللي هو ماهوش فقط القطاع السياحي، هي يعني العوائق الاداريه اللي كلكم تشكيوا منها. لو كود دو شانج كي ديفني اوبسوليت كلكم تعرفوا. معناها الاداره التونسيه بصفه عامه اللي معناها اليوم عراقيل كبيره امام المستثمر. حاولنا نقصوا في عدد التراخيص الاداريه. On va essayer de fluidifier l'opération de l'investissement, que ça soit plus facile en ligne d'accéder aux services اللي طالبوا بهم المستثمرين. دونك سا سي جو ديري ترانسفيرس للناس كله. حاولنا في الحقيقه في السنوات الاخيره ان ناخذ بعض القرارات لفائده القطاع لفائده القطاع السياحي، اجراءات لتخفيف وطأة الازمه. نذكر العديد من المجالات الماليه الاجتماعيه الجبائيه، تكفل الدوله بمساهمه الاعراف في النظام القانوني الضمان الاجتماعي. هذا صار en 2017 جو كوا. وكذلك اخيرا مي جي با لامبرسيون كو اون ا ديماري سي امتياز طرح المداخيل او الارباح المعاد استثمارها في حدود 25%. هذه فصل 26 قانون الماليه وطالبوا به الاخوه. و جو بونس كيل فو يالي توا بور réinvestir si ça peut un peu aider l'investissement dans le secteur. Enfin, une autre mesure aussi qui est passée inaperçue, c'est l'augmentation de l'amortissement sur le petit matériel pour le tourisme. Ça peut ولكن حاب نقول ان موضوع اليوم هو معرفه وزن القطاع السياحي. هذا لوبجي نتاع المناسبه هذه. نحب نحيي مكتب الدراسات وجامعه تونسيه للنزل. ولكن مهما كان الوزن هذايا، مهما كانت القيمه نتاعو، جو بونس كو معناها يلزم نظرتنا للقطاع السياحي ماهيش فقط قطاع ترفيهي ربما كما ينظروا البعض. القطاع السياحي هو قطاع كل الفرص، فرص خلق عشرات الالاف من مواطن الشغل، فرص باش نضاعفوا عدد الزوار لتونس، فرص باش نحسنوا من مداخيل المستثمرين ومداخيل الدوله والمداخيل من العمله الصعبه. وقطاع السياحه ما يقتصرش ايضا على هذه الاهداف فقط او الارقام. قطاع السياحه هي فرصه ايضا باش نتصالحوا مع تراثنا، فرصه باش نتصالحوا مع الابتكار والابداع التونسي. والفرص هذه لا يمكن استثمارها الا بشراكه حقيقيه بين الحكومه والقطاع الخاص، القطاع المستثمر في القطاع السياحي. ان شاء الله اليوم بفضل هذه الدراسه نعطيو انطلاقه جديده. فما شكون ذكر الاراده السياسيه، ناكد لكم انه الاراده السياسيه موجوده للنهوض بالقطاع. اون تري كونسيون دو لامبورطونس دو سي سيكتور. وفما حاجه فو با اوبلي، راهو القطاع ماهوش في معناها ماهوش معزول على باقي الوضع العام تعيشوا البلاد. Quand il y a des difficultés de finances publiques, un des premiers secteurs qui paye la facture c'est le secteur touristique. وشفتوا هذا كي تصير عمليات ارهابيه، النزول تاثروا، القطاع تاثر، الارتيزانات تاثر، كيف صار دي ديفيكولتي في الماليه العموميه تاثر القطاع. ولكن اليوم جو بونس ان شاء الله تجاوزنا لو بلو دور اي ديغير نو ان شاء الله. ولكن كما قلت il faut savoir se renouveler, il faut savoir innover باش معناها ننهضوا بالقطاع هذايا. Je pense que le Qatar a montré une certaine résilience aux difficultés qu'a vécu le pays في السنوات الأخيرة. ولكن يبقاو العديد من المشاكل. جو بونس مع بعضنا قادرين أن نتجاوز هذه المشاكل بفضل الإرادة، بفضل العزيمة المتبادلة. C'est un secteur معناها où le partenariat ما بين الدولة والقطاع الخاص، نجاح القطاع هذا يتعدى عبر نجاح الشراكة هذه. وأنا عندي ثقة تامة كي نشوف لا كاليتي دي انفستيسور في القطاع هذا والكاليتي دي بريزون ايسي. واحنا ننتظروا بكل شغف كل المقترحات اللي تقوموا بها، ونأكد لكم أن سنتفاعل معها إيجابيا. وشكرا لكم.